بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم محاضرتنا راح ندخل في موضوع أو في بحث جديد اللي هو ال Pituitary gland disorders أو endocrinology أو endocrine disorders. المشاكل في الجهاز الغدد الصلب. وأول شيء فكرت أنطيكم إياه هو البيتويتري جلاند disorders. البيتويتري جلاند طبعا هي الغده النخاميه، وخلينا نشوف اول شيء the pituitary gland located at the base of the brain. هي هذه الغده النخاميه او يسمونها the master gland، الغده السيده. is a small endocrine gland about the size of a pea weighing approximately 600 mg، تقريبا 600 ملغ. وبالتالي هي تكون at the base of the brain يعني، وهذه controls the development and reproduction and metabolism and stress homeostasis in the body, and it's all these are among the functions influenced by the pituitary. وبالتالي هذا كل وظائف الجسم تقريبا يعني الميتابوليزم اللي هو الجلوكوز ميتابوليزم والفات والبروتين ميتابوليزم، وايضا reproduction of the reproductive system سواء كان بالميل او بالفيميل. ايضا الكنترول of stress and also the development of organs growth يعني development of organs. Functionally the gland consists of two distinct sections. هذه البيتويتري جلاند الواقعة في أسفل الدماغ تتكون من جزئين أو فصين. The anterior pituitary lobe الفص الأيمن عفوا الأمامي اللي هو يسمونه adenohypophysis، وعند the posterior pituitary lobe والظهري أو الخلفي اللي هو neurohypophysis اللي هو يسيطر على النيورونز. The hypothalamus synthesizes two hormones. طبعا البيتويتري هي تصير اسفل الهايبوثالاموس. الهايبوثالاموس هي الغده اللي تكون يعني اكثر شيء يعني جزء من البرين، فبالتالي هي كلها عباره عن نيورونز ونيورو ترانسميترز، وترسل كنترول فاكتورز عوامل مسيطره ترسلها الى البيتويتري جلاند، حتى هاي البيتويتري جلاند تفرز الهرمونات التي بدورها تذهب الى الاعضاء تارجت اورجنز، وايضا تفرز اما هرمونز او تسيطر على فانكشن وظيفه او ميتابوليزم مثل ما قلنا. الهايبوثالاموس طبعا اكثر شيء synthesizes and secretes مثل ما قلنا الفاكتورز regulating factors او control factors، ولكن ايضا تفرز تو هرمونز اللي هي شنو؟ الاوكسيتوسين and vasopressin. هذه معروفه الاوكسيتوسين الفانكشنز مالتها، والفيزوبريسين اللي هو يعني اكثر شيء يركز على الهارت والفيزلز فيزل كونستركشن وانكريز ذا كارديك يعني كالسيوم كونتراكشن مسل كونتراكشن، والاوكسيتوسين ايضا يساعد على اليوتراين كونتراكشن. فاذا هنا هذه الهايبوثالاموس بيتويتري تارجت اورجن اكسس. هذا شوف يجي هايبوثالاموس بعدين بيتويتري بعدين الاورجن اكسس. هذا كله عباره عن اكسس، عن محور. هذا المحور هو يبدا بالهايبوثالاموس، وهذه هي الهايبوثالاموس اللي تفرز هذه هي الهايبوثالاموس اللي تفرز الريجوليتنج فاكتورز او ريجوليتنج هرمونز. اكو ناس يقولوا لا تسموها هرمون لان هي بعد ما صايره، ما تاخذ وظيفه، هي مجرد فاكتورات تحفز الهرمونات. اوكي. تفرز هي هاي الهايبوثالاموس will synthesize and secretes growth hormone releasing hormone, prolactin hormone, prolactin releasing hormone, thyrotropin releasing hormone, corticotropin releasing hormone, gonadotropin releasing hormone, luteinizing hormone releasing hormone. All of them are secreted in the hypothalamus, and it will travel through a certain pathway which is called neurovascular. It is a combination of neurons and blood vessels,
تروح هذه الى الانتيريور بيتوتري والبوستيريور بيتوتري. البوستيريور بيتوتري راح تفرز لي الفازوبريسين اند اوكسيتوسين، والانتيريور بيتوتري طبعا هذا الفازوبريسين اكثر شيء هو يسمونه الانتي دايوريتيك هرمون، يسيطر على الووتر بالانس وايضا له اهميه بالبلد فيزل كونتراكشن. والاوكسيتوسين هو يوتراين كونتراكشن وميلك ليد داون ايضا بالاضافه للبرولاكتين. ايضا بالنسبه للانتيريور بيتوتري جلاند اللي هي راح تفرز لي هذه الهرمونز اللي هي شنو؟ اللي هي الفوليكل ستيميليتنج هرمون بلس لوتينايزنج هرمونز. هذه الهرمونز اللي هي يسمونها البرودكتيف هرمونز، تروح على البرودكتيف سيستم بالنسبه للفيميل للاوفري وتفرز لي البروجسترون اللي يساعد على اوفيليشن، وايضا تفرز لي بالتستس بالميل تستوستيرون وسبرماتوجينيسيس. ايضا الادرينوكورتيكوتروفيك هرمون هذا او كورتيكوتروبين يسمونه يروح للايدرينال جلاند يفرز لي الكورتيزول اللي يساعد على السيل اكويلبريم. وايضا الثايرويد يفرز لي الثايرويد هرمونز اللي هي T3 to 4 ميتابوليزم اند هارت برودكشن مثل ما تعرفون، سوري هيت برودكشن. ايضا بالنسبه للميموري جلاند بالنسبه للبرولاكتين it induce milk production and growth hormone of somatotropin that will go to the liver and the liver synthesizes the insulin-like growth factor 1. طبعا growth factor 2 اللي هو بالفيتس او يعني بالرضاعه عمره جوا سنه. اما بالنسبه للانسولين لايك جروث فاكتور 1 اللي هو فوق السنه يكون بالادلتود. لينير اند اورجان جروث، كل الاورجان هو يساعد على نموها. وطبعا هذه العمليه كلها تز اندر فيدباك ميكانيزم، اندر نيجاتيف فيدباك ميكانيزم واندر بوزيتيف فيدباك ميكانيزم. شنو البوزيتيف فيدباك وشنو النيجاتيف فيدباك ميكانيزمز؟ البوزيتيف فيدباك ميكانيزمز عندما يكون هناك نقص بهرمون التي اس اتش، يعني هذه السيركوليتنج هرمونز اللي هي مثلا خلينا نقول التستوستيرون. عندما ينقص التستوستيرون بالبلد راح تفهم البيتوتري جلاند انه التستوستيرون ماكو، فشو تسوي؟ تظل تفرز شنو؟ تظل تفرز تي اس اتش وال اتش اف اس اتش وال اتش على مود شنو؟ على مود تحفز التستس على بس اذا اكو مشكله بالتستس يسمونه برايمري هايبوتستوستيرون او برايمري تستوستيرون ديسفانكشن، هذا برايمري. اذا سكندري يكون بالانتيريور بيتوتري اكو ديفكت، فبالتالي كل ال اتش والاف اس اتش تكون قليله وما تروح للتستس. فهنا بالتالي اذا سيركوليتنج هرمون سواء تستوستيرون او سواء ايضا ال اتش اف اس اتش راح يحفز لي هنا الهايبوثالاموس حتى تفرز لي ال اتش ار اتش، ايضا حتى يروح للهايبوثالاموس ويحفز ال اتش والاف اس اتش. فبالتالي اذا هذه يسمونها بوزيتيف فيدباك. النيجاتيف شنو؟ عندما تكون السيركوليتنج هرمونز عاليه، يعني خلينا نجي الى مثال اخر اللي هو الثايرويد تي 3 ثايروكسين تي 4. هاي الثايروكسين والثايرويد هرمونز هذه اذا كانت هي عاليه فايش راح تفهم البيتوتري؟ راح تفهم البيتوتري انه اكو ديفكت، فخلي انزل شنو؟ انزل السي ار اتش كورتيكوتروبين ريليزنج هرمون على مود ما احفز الثايرويد جلاند. ولكن عندما يكون اكو مشكله بالثايرويد جلاند بحيث بها تيومر هو يصنع التي 4 والتي اس اتش، هذه ايضا تصير لنا مشكله، وين كانت هاي رير جدا طبعا. يعني في حالات معينه يصير بها حساسيه لهرمون اخر فيزيد الافراز، يعني حساسيه للتي اس اتش مثلا فيزيد افراز التي 4، هاي بالثايرويد توكسيكوسيس اللي راح ايضا نجيها ان شاء الله من الحلقه القادمه. ايضا بالنسبه للليفر وهكذا. فهذه هو الهايبوثالاموس بيتوتري تارجت اورجان اكسس. خلينا نجي لبعض الامثله على الهرمونز اللي موجوده، الميجر هرمونز اللي هو اول شيء واحد اللي هو الجروث هرمون او يسمونه somatotropin. Somatotropin or growth hormone is the most abundant hormone produced by the anterior pituitary lobe. The growth hormone secreting somatotropes account for 50% of hormone secreting cells
in the anterior pituitary. فإذا الجروث هرمون ينفرز منين؟ من السوماتوتروبس اللي هي 50% من الهرمون سكريتنج من anterior pituitary. فإذا أكثر شيء الانتيريور بيتويتري شنو تفرز؟ الجروث هرمون. The most intense period of growth hormone secretion occurs within the first 2 hours of slow wave sleep, stage 3 or 4 deep sleep. أيضا أكثر شيء ينفرز الجروث هرمون بالنوم، وأكثر شيء ينفرز الجروث هرمون في مرحلة الطفولة، يعني منذ الطفولة وحتى الادولسنس يصعد كلش بالادولسنس ويبدأ يصير بيتابرينج خلال الادلتهود. بينما يكون غير موجود بمراحل الانفانسي، مراحل الطفولة أو الرضاعة، وأيضا بمراحل الألدرلي. Effects of growth hormone هو lipid metabolism, increases breakdown of lipid, lipolysis, increases circulating fatty acid concentrations, increases lean body mass, increases muscle mass أيضا, decreases glucose utilization, increases insulin resistance. لذلك الزيادة بالجروث هرمون تسوي له سكر، hyperglycemia, increases hepatic glucose output. أول مثال على ال disorder of growth hormone is the growth hormone excess، وعندنا growth hormone deficiency. أول شيء خلينا نشوف ال growth hormone excess شو يسوي لي؟ راح يسوي لي حالة من المرض نسميه بالأيكروميجالي. Acromegaly affects both genders equally. ممكن يصير بالميل بالفيميل. The average age of presentation is 44 years. طبعا أكثر شيء يظهر بعمر الكبر، يعني بعمر الشباب 44. وبصراحة يعني هو يجي غير محسوس، يعني عادة يجي silent insidious، يعني ما يبين، فتشوف نفسه يعني ما بي شيء، ماكو مشكلة. ولكن أنت عندما تروح إلى الاندوكراينولوجيست يشوف ايديه كبار، يشوف وجه الفك اكبر من الطبيعي، الانف يعني هورزنس اوف كبر او بروز معالم الوجه، وكذلك اليدين. هذا هي يسوي له اشعه طبعا ايضا ممكن ان يبين عنده. In more than 95% of the cases, overproduction of growth hormone is due to a benign pituitary tumor or what's called adenoma. هنا بالبيتويتري جلاند يصير ادينوما. هذه الادينوما هي عباره عن كبر حجم الخلايا الصانعه اللي هي سوماتوتروبس الصانعه للجروث هرمون، بالتالي يزيد صناعه الجروث هرمون لان الخلايا كبيره بها رايبوسومز كبيره فتصنع الهرمون هذا اللي هو البروتين. They are classified as microadenomas, and if they are 10 millimeter or less in diameter, or macroadenomas if they are greater than 10 millimeter. فإذا هي الأدينوما هاي أما تكون صغيرة أو كبيرة عملاقة. Although these tumors can produce growth hormone, they more commonly secrete growth hormone, hormone, resulting in excess growth hormone and IGF-1 production. Pathophysiology. Acromegaly is a rare, insidious disorder that manifests gradually over time. It is caused by an adenoma of the pituitary that overproduces growth hormone and stimulates excessive production of IGF-1 during adulthood. This typically occurs after fusion of the epiphyses, or what are called the growth plates of the long bones. مثل ما تعرفون انه خلال فترة الادولسنت بفترة المراهقة والطفولة childhood والادولسنس العظام تبدي تكبر من الأطراف، يعني العظم من النص ثابت ولكن يبدي يكبر من الأطراف، فيوصل مرحلة معينة إنه الهرمون ليفل أو الجروث هرمون ليفل يكون قليل، يعني يستقر على كونسنتريشن معين، فتتوقف عملية النمو هذه. هنا هذه إذا توقفت عملية النمو هنا أوكي ماكو مشكلة، ولكن بعد النمو يعني خلينا نقول after fusion of the epiphyses، after fusion خلاص سدت بعد العظم ما يطول بعد، هذا ثبت على طول الإنسان. بعد مين ياخذ هذا الكبر؟ يعني جروث هرمون ايش راح ياثر له؟ ما ياثر على الطول، شو ياثر؟ ياثر على حجم الاعضاء حنو. فاذا هذه الاكروميجالي تختلف عن الجيجانتزم. الجيجانتزم هي before fusion of epiphyses، بينما الجروث الاكروميجالي تصير بعد after fusion of epiphyses. Gigantism refers to growth hormone excess that occurs during childhood before epiphyseal closure and results in excessive linear growth
طبعا يكون يدي طوال ورجلي طوال والجذع طويل، فهذا يعني العملاقه او الطول يعني. الايكروميجالي لا تختلف، قلنا راح نشوف الصور ايضا، كبر الوجه، كبر الايدين. Diagnosis كبر القلب of acromegaly is based on both clinical and biochemical findings. طبعا هنا إذا نريد نشخص عن الدايجنوسيس اوف acromegaly راح يكون عن طريق الكلينيكال مثل ما قلنا، راح نشوف الصور بالوجه يبين، الانف هذه كلها تبين. وايضا elevated levels of IGF-1 levels. طبعا IGF-1 هو ينصنع من الكبد، يحفزه هو الجروث هرمون، يعني الجروث هرمون من ينصنع من البيتوتري جلاند وين يروح؟ يروح للتارجت اورجانز اللي هو اهم واحد منه الليفر. فالليفر يصنع لي الاي جي اف 1، الاي جي اف 1 هو اللي راح يروح للعظم ويروح للقلب ويروح للاعضاء، يحفزها على النمو الخلايا. هذا يعمل عمل جروث هرمون، يعني المراسل او خلينا نسميه شو نسميه احنا، الممثل عن الجروث هرمون. فاذا اذا شفنا الاي جي اف 1 عالي، سكريننج تيست فور اكروميجالي هذا خلاص، and reliable monitoring biochemical marker to assess disease activity and response to therapy. دائما بالاكروميجالي الهدف مالنا نفحص الاي جي اف 1، شلون هسه بالسكر او بالثايروتوكسيكوسيس او بالهايبوثايرودزم نقيس تي 3 تي 4 تي اس اتش، هذا نقيس اي جي اف 1. شوف هاي السيده هنا بيفور اكروميجالي، اخذ لها صوره طبعا قبل لا يصير بها اكروميجالي، كانت حجم الوجه طبيعي جدا. بعد الاكروميجالي تشوفون الراس كبر، الفك الجو كبير، النوز كبير، ايضا ممكن الايز تكون اكبر، ممكن ان يكون الجبين الفور هيد يكون ايضا اكبر. فهذه هي فيتشرز. وايضا هنا أنا اشوف هنا بصراحه ما اعرف لما تكون سيده او سيد. ايضا نشوف اليد اليسرى هي قبل الاصابه واليد اليمنى هي بعد الاصابه، يكون اكو كبر بحجم اليد بالنسبه الى الجسم. clinical presentation قلنا هو اول شيء الهيدك and compromised visual function, loss of other hormone functions, absence of regular menstrual periods بالنسبة للwomen, excessive sweating, joint pain, nerve pain and abnormal neurological sensations, coarsening of facial features مثل ما شفنا, an increased hand volume مثل ما شفنا أيضا, increased ring and show size, increased acne, oil skin ايضا ممكن يبين وجود يعني حب شباب او يصير يعني الجلد يكون او البشره تكون دهنيه. deepening of voice يعني الصوت ماله يكون يعني عميق. abnormal enlargement of interior organs ايضا ممكن ان organomegaly مثل تشوف قلنا cardiomegaly، تشوف hepatomegaly، suprenomegaly. laboratory tests non growth hormone level greater than 1 nanogram per ml or 1 microgram per liter following an oral glucose tolerance test OGTT. تعرفون هذا التيست؟ فإذا الجروث هرمون قلنا ينفرز في حالة الستريس طبعا، فهنا راح ينفرز بكثرة يعني بشكل زايد جدا يعني. elevated IGF-1 level compared with age and sex matched control values. Glucose intolerance may be present in up to 50% of cases. Perform magnetic resonance imaging, MRI and CT scanning. Clinical presentation هذه نفس الكلام اللي حكيناه أيضا ومعاد هنا أنا نشوف الأكثر بعد. Goals for management of acromegaly. ليش نعالج patients with acromegaly؟ أول شيء طبعا normalize biochemical disease markers مثل ما قلنا راح يزيد السكر، راح يزيد الدهون في free fatty acids، كوليسترول كلها تزيد. أول شيء نرجع الدهون ولا كلها خطرة، فنرجعها إلى وضعها الطبيعي. ablate or reduce tumor size to relieve tumor mass effect. أيضا إذا كان هو عنده أدينوما، وإحنا قلنا الموست لايكلي هي الأدينوما 95%. هاي الأدينوما ممكن حتى لو بناين هي، بس ممكن تضغط على العصب البصري، ممكن تضغط على مراكز النطق أو السم فتسبب المشكلة. أيضا نقلل التيومر سايز، هذا طبعا أبليشن عن طريق الاستئصال أو شوف شلون يعني عن طريق ترانسفينويد سيرجري، يعني يدخلون في آلات حادة عن طريق الأنف وبخبرات خاصة طبعا أندر ميكروسكوب، وتروح إلى هالمكان هذا من البرين وتشيلها بدون أن يفتح رأس. بس هذه بصراحة صعبة وغير ما أشوفها متداولة يعني ترانسفينويد.
وما يفضلوها بصراحة. أنا شفت من عندها يعني برا مشتغلينها، بس ما يفضلوها لأن بها ريسك عالية. يعني ممكن إنه يعني فتح الدماغ يكون أسهل والتعامل مع المخ بطريقة مباشرة وبدون المرور بالعين وغيرها. Prevent tumor recurrence and control tumor size. Preserve normal pituitary function. أيضا رجع البيتويتري فانكشن إلى طبيعتها. Improve clinical signs and symptoms. ممكن يعني نحسن الساينز اند سيمبتومز اللي قلناها ايضا، كورسنس او هورزنس او deepening of voice وغيرها. ممكن تصغر الاعضاء ايضا، ترجع تصغر الطبيعي. Alleviate significant morbidities or reduce mortality rates to that of the general population. and mortality عاليه طبعا تكون بالاكروميجالي بسبب امراض القلب والشرايين. ايضا surgical resection of the pituitary gland or tumor through the transsphenoidal pituitary microsurgery is the treatment of choice for most patients with growth hormone producing pituitary adenomas. Pharmacologic therapy is often necessary for patients in whom surgery is not an option. يعني البيشنتس اللي ما نقدر نسوي لهم عمليه نعطيهم علاج، بس اللي هو العمليه هي افضل شيء طبعا. Somatostatin analogs, growth hormone receptor antagonists, and dopamine agonists are the primary pharmacologic therapies used for the management of acromegaly. هذه الادراج اللي موجوده هي السوماتوستاتين. احنا قلنا السوماتوستاتين هو يثبط، يروح للبيتويتري يروح للهيبوثالاموس ويمنع جروث هرمون ريليزنج هرمون، يعني يمنع السوماتوتروبين جروث هرمون ريليزنج هرمون. فاذا نعطي السوماتوستاتين انالوجز حتى تروح للهيبوثالاموس وتمنع الجروث هرمون من الصناعه. وايضا عندنا دايركت جروث هرمون ريسبتور انتاجونستس ايضا، وعندنا ايضا دوبامين اجونستس. ايضا عندنا الدوبامين اجونستس لان الدوبامين ويعمل ايضا ضد الجروث هرمون. فهذه the primary pharmacological therapies. Pharmacological therapy avoids hypopituitarism and other surgical risks. ايضا ممكن انه الفارماكولوجيك ثيرابي ممكن انه بالسيرجيكال يعني ممكن ان يشيلون قسم من البيتوتري فيصير هايبوبيتوتاريزم، فهذا كله راح يتجاوزها. الان الجايد لاين او this map which is directed to the management of acromegaly, growth hormone producing pituitary adenomas اللي هي تكون اما ميكرو ادينوما مثل ما قلنا او ماكرو ادينوما. وهنا لا selected patients يعني. فطبعا قلنا الفيرست تشويس هو ترانسفينويدال ميكرو سيرجري، بينما هنا selected number اللي تكون عندهم كونترا انديكيتد هاي السيرجري او يكونون انفيت فور سيرجري نعطونهم مباشره اللي هي السوماتوتروبين ريسبتور لايجن SRL او هو هذا الاوكتريوتايد. هذا ينطونه للسلكتد بيشنتس قبل السيرجري. طيب سوينا سيرجري، اذا كان الجروث هرمون اعلى من الواحد خلاص النوبه السيرجري ما فادت، فشلت فيلير. اذا كان اقل من واحد نسوي مونيتورنج خلاص كافي، هاي العمليه واكتفينا بها. ولكن اذا كان اعلى من الواحد النوبه ابدي بلاين ثاني، ابدي مثل ما هذا اللي هي الكونترا انديكيتد من جديد. ابدي ايضا سوماتوتروبين اللي هو اوكتريوتايد. اذا ماكو اوكتريوتايد انطي شنو؟ انطي جروث هرمون ريسبتور دايركت انتاجونست اللي هو البيج فيزامنت. واذا ما صار زين ايضا بقى الجروث هرمون عالي راديشن ثيرابي. وهكذا بالنسبه لللاين الثاني عند البيشنتس. سوماتوستاتين انالوج اللي هم ايضا اول جروب هذه اللي هو الاوكتريوتايد قلنا. Somatostatin analogs are the mainstay of pharmacotherapy for the treatment of acromegaly. When surgery and radiation are contraindicated or have failed, they can achieve substantial relief of clinical symptoms. طبعا ممكن انه استجابات جيدة. They produce modest tumor size reduction ايضا تقلل tumor size بالاضافة الى كونها تخفي السيمبتومز. The major adverse effect of actiniide is the development of biliary sludge. أيضاً هذا ممكن يسوي حصى بالمرارة and asymptomatic gallstones or cholelithiasis. Patients taking insulin, oral hypoglycemic agents, beta blockers, or calcium channel blockers
may require dose adjustment. Growth hormone receptor antagonist اللي هو قلنا البيجفايزومنت is the only genetically engineered growth hormone receptor antagonist that blocks the action of growth hormone. هذا هو يكون يغلق الهرمون growth hormone مباشرة. وهنا the use of pegvazement is associated with statistically significant dose-dependent increases in growth hormone. طيب هو راح يسد لي الريسبتور، ليش يزيد الجروث هرمون؟ despite declining in IGF-1 levels. يعني اوكي هو الاي جي اف 1 ليفل بتقل، احنا قلنا الجروث هرمون وين يروح؟ يروح للليفر. الليفر يصنع لي شنو؟ يصنع لي الاي جي اف 1. طيب هسه هذه الجروث هرمون بده يزيد، ليش الاي جي اف 1 يقل؟ هذه كل سنه احنا نعطيها هوم وورك تشوفونها احتمال تجيكم بالامتحان. Pegvazement is indicated for patients who do not tolerate or fail other treatment options for those with extremely elevated IGF-1 levels greater than 900 nanogram per ml or 900 microgram per liter. So for this slide and for this specific question I referred to in the previous this sentence, if anyone of you, any student of you want to have a mark, he or she have to send me the, on my email, have to send me the answer within 3 functional days or working days, 3 days. Okay, 3 days, no problem. For example, until the Saturday, I will open my email, and if there is an answer, I will give mark for every student which is who was capable of to answer this question. The third option is the dopamine agonists اللي هي طبعا bromocriptine and cabergoline. The newer selective long-acting agonists administered to patients with acromegaly exert the opposite effect and suppresses growth hormone release from the tumor. فإذا هذه أيضا ثبتت فعالية الكيبرغولين اللي هو الدوستينكس، وأيضا البروموكريبتين اللي هو البارلوديل، إنه تقلل لي جروث هرمون وتقلل لي من علامات الجروث هرمون excess. Dopamine agonists may be appropriate for patients with mild elevated IGF-1 levels who have growth hormone and prolactin co-secreting tumors. طبعا هنا أكد نقطة إنه sometimes إحنا راح نشوف بالهايبربرولاكتينيميا أيضا واحدة من أسباب الهايبربرولاكتينيميا هو التيومر اللي موجود بالبيتوتري. فعندما تكون هالتيومر هذا موجود في مكان معين يأثر على البرولاكتين أيضا، فتشوف إنه البرولاكتين والجروث هرمون عالي في نسبة معينة من البيشنتس. ففي هذه النسبة المعينة من البيشنتس هذه البروموكريبتين والكيبرغولين ممكن أن تكون مفيدة وفعالة وننطيهم إلى البيشنتس with acromegaly. Radiation therapy involves the use of radiation to kill rapidly growing tumor cells and often results in a reduction in tumor size. هو نفس السيرجري إشعاع أو ليزر. A major complication resulting from radiation therapy is hypopituitarism. يعني مثل العملية ممكن أن نشيل أنسجة صحيحة كلها فيسبب لي فشل بغدة اللحامية. Requiring lifelong hormone replacement. هاي مخاطرة يعني ما يفضلوها. Owing to delay in onset of radiation effectiveness, pharmacologic therapies often are indicated as a bridge therapy. طيب هنا الجروث هرمون ديفيشنسي، هنا لا بالعكس هسه هذه انه الجروث هرمون يكون قليل مو عالي. هذا شو وقت يصير بالتشايلد هود، يعني احنا بالكبر اصلا يعني ما عندنا مشكله، هو خلاص بنى جسمه تتكون، ولكن بالتشايلد هود ممكن ان تصير علامات للجروث هرمون ديفيشنسي during their development stages، وseveral medications ايضا ممكن ان تسبب مثل ميثوكسامين وايزوبروتينول، جلوكوكورتيكويدز، هايمتيدين الى اخره. هاي الدراجز اللي يمكن ان تسبب لي جروث هرمون insufficiency.
أيضا deficiency exists when growth hormone is absent or produced in inadequate amounts. وهذا بالتالي may be congenital, may be acquired, or result from disruption of the hypothalamus pituitary axis. The diagnosis of growth hormone deficiency remains a clinical challenge because no gold standard currently exists. يعني هنا ما يبين حتى الجروث هرمون يعني اوكي انت تقيس الاي جي اف 1 والجروث هرمون بيزل بس مرات يطلع نورمال ما يبين يعني may or may not continue into adulthood. Adult growth hormone deficiency presumably is associated with increased risk of death from cardiovascular diseases مثل الأيكروميجالي. بالأدلتود أيضا growth هرمون عندما يقل راح يسبب له مشكلة أنه الليبيدز تعلى أيضا ترتفع والإنسولين ريزيستنس يصير يسبب سكر فنفس المشاكل. A clinical presentation of growth hormone deficiency in children, reduced growth, velocity and delayed skeletal maturation يكون صغير ناعم الطفل إيديك صار هالشكل. Short stature sometimes also may be present. Abdominal obesity, prominence of the whole forehead قصتها تصير طالعة علي قدام. Immaturity of the face الوجه يكون صغير مبين يعني شلون طفل هو كبير بس وجهه وجه طفل. وأيضا يكون قصير القامة أحيانا تكون obesity, abdominal obesity وبروز الجبين. Laboratory tests, the patient will exhibit a peak growth hormone level of less than. شوف هنا قد ما تنطي growth hormone stimulation test ما يصعد الجروث هرمون يعني حد لل10 بينما ذاك هو already يصعد فوق ال10 الإكراميجالي. reduced IGF-1 هذه بيزل طبعا concentrations و IGF-BP3 concentrations. hypoglycemia ممكن أن تكون موجودة والhypothyroidism ممكن أن يكون موجود. نسوي ال MRI وال CT scan حتى exclude other abnormalities in the brain structures and perform X-ray of the left wrist and hand for children over 1 year and for knee and ankle for children younger than 1 year. هنا بالادلتس اللي هو rare يعني growth hormone deficiency, reduced strength ما بيحيل عند exercise capacity تكون ضعيف القوة ضعيف المقاومة على التمرين التمارين الرياضية. defective sweating ما يعرق تعرق عنده مشكلة دي. psychological problems أيضا ممكن أنه يعني شيء يشبه الهايبوثايروديزم كلش. increased fat mass especially abdominal obesity مثل ما قلنا. reduced lean body mass, reduced muscle strength, reduced exercise performance, impaired cardiac function. قلنا laboratory tests هي growth hormone stimulation test و low or low normal IGF-1 level, increased blood lipid profile, reduced bone mineral density, increased insulin resistance, loss of other pituitary hormones. هذه كلها العلامات أو عفوا الفحوصات اللي ممكن تكون تبين. Pharmacological therapy, growth hormone therapy. أول شيء هو recombinant growth hormone. يعني ننطي شلون الانسولين؟ لا هذا ننطي growth hormone. Is the main pharmacological treatment for growth hormone deficiency in both children and adults. Adults with growth hormone deficiency often require substantially lower replacement doses than prepubertal children. وطبعا عادة نبدأ بالlow doses من الجروث هرمون راح نشوف هسه بالتيبل اللي راح يجينا بالسلايد اللي وراه. Adults are more susceptible to dose-related adverse effects than children. يعني كل adults أكثر susceptible to dose-related adverse effects. Treatment with growth hormone may mask underlying hypothyroidism. هذه طبعا هنا dose recommendations for growth in children and adults. هنا بالchildren قد نبدأ بالدوز وبالadults قد نبدأ بالدوز والدوز titration أيضا هاي تشوفوها إن شاء الله. Insulin like growth factor 1 therapy أيضا هنا ننطي أما ننطي recombinant growth hormone وبالتالي هو يروح للليفر ويصنع لي IGF-1 أو ننطي IGF-1 directly اللي هو الميكازرمين. Rinfibate is the only recombinant once daily IGF-1 replacement therapy for the treatment of growth failure in children with severe primary IGF-1 deficiency.
This product has not been evaluated in patients with growth hormone aside from the genetic abnormalities. أيضا عندنا الهرمون الثاني المهم جدا اللي هو البرولاكتين، وهذا البرولاكتين مثل ما قلنا ينصنع عن طريق الانتيريور بيتوتري جلاند، والبرولاكتين هو is an essential hormone for normal production of breast milk following childbirth. هذا هرمون الرضاعة يسمونه أو هرمون الحليب مثل ما تعرفون. ورا أثناء الحمل يبدأ يزيد، وعند الحمل عند الوضع يبدأ يصنع الحليب عند الأم. Under normal conditions, secretion of prolactin is predominantly under inhibitory control of dopamine and acts on the D2 receptors. فبالتالي راح يكون البرولاكتين تحت سيطرة الدوبامين بشكل الجروث هرمون أيضا، وقلنا احنا يشبه الجروث هرمون، يعني أيضا some type of tumors or adenomas co-secretes growth hormone and prolactin together. So the increase of hypothalamic thyrotropin releasing hormone and primary hypothyroidism can stimulate the release of prolactin. فأيضا في حالة الهايبوثايروديزم ماكو ثايروكسين، فيعني الثايرويد جلاند فاشلة، هي بيها اوتو انتبودي بيضربها ديستركشن، فيزيد الثايروتروبين ريليزنج هرمون ويزيد ويا البرولاكتين. فتشوف عند النساء اللي عندهم فشل بالغدة الدرقية يكون عندهم البرولاكتين عالي ويسبب مشاكل الهايبربرولاكتينيميا. فإذا شنو هي مشاكل الهايبربرولاكتينيميا؟ الهايبربرولاكتينيميا can commonly affects women of reproductive age more than men. Any medications that block dopamine or increase the release of dopamine can induce hyperprolactinemia، لأن هو الكابح والمسيطر على البرولاكتين هو الدوبامين. فأي مشاكل بالدوبامين مثل الانتيسايكوتكس وغيرها دراجز ممكن أن تزيد لي البرولاكتين. Causes of hyperprolactinemia راح نشوفها. أول شيء physiological اللي هي pregnancy، يعني أثناء الحمل يزيد البرولاكتين. ستريس أيضا مثل ما حالة الهايبوغلايسيميا، جوع لفترة طويلة، اكسرسايز لفترات طويلة صعبة أيضا ممكن أن يزيد البرولاكتين ليفل، يزيد الحليب. سليب أيضا ممكن أنه sleep disturbances ممكن أن يأثر على الحليب. increase prolactin production أيضا ممكن أن يكون ب ovarian polycystic ovarian syndrome PCOS، أيضا يزيد البرولاكتين production من البيتوتري. أيضا بيتوتري ادينوماز قلنا الميكرو برولاكتينيميا والماكرو برولاكتينيميا، وأيضا الهايبوثالاميك برولاكتين ستيميوليشن، برايمري هايبوثايروديزم مثل ما قلنا ينفرز هو ويا تي ار اتش، وادرينال insufficiency. أيضا reduced prolactin elimination like that of renal failure and hepatic cirrhosis and the neurogenic causes like breast stimulation, breastfeeding, chest wall injury, surgery, heart disaster, seizures. Pathophysiology, high prolactin levels inhibit the release of gonadotropin releasing hormone GnRH، وهذا اللي يسبب للعقم صراحة. ولذلك نقول الرضاعة إذا يعني تتذكرون بالفسيولوجي أو بالفارماكولوجي، الرضاعة هي عملية منع الحمل طبيعية. ليش؟ لأنه راح يزيد البرولاكتين فinhibit the release of GnRH gonadotropin releasing hormone، وبالتالي يقلل ال LH وال FSH، فما يسوي لي لا ovulation ولا spermatogenesis بالنسبة للميل. بالنسبة للفيميل يعني حتى ال FSH هو ما يسوي لي follicle stimulating hormone. To make an accurate diagnosis, obtain the prolactin measurements in fasting state before breast stimulation and at rest. هنا أيضا diagnosis يحتاج أن نسوي له بالفاستنج، وأيضا before breast stimulation and at rest. Clinical presentation قلنا أيضا headache, loss of vision, prolactin greater than 100 nanogram per ml ممكن أن يسبب لي hypogonadism, galacturia and amenorrhea، وأيضا oligomenorrhea may be caused by certain concentration of prolactin. أيضا in addition to that, decreased libido and infertility, increased body weight and may be associated with prolactin secreting tumor and hirsutism and etc.
For men, it decreased libido, decreased energy, erectile dysfunction, impotence, infertility, gynecomastia, impotence أيضا ممكن bobby care, loss of bobby care and muscle, decreased muscle mass. Laboratory tests, prolactin serum concentrations at rest تكون أقل من 20 نانوغرام بالمل هذه، وأيضا منع يعني فحوصات الحمل HCG اللي هو الهيومن كورين gonadotropin, TSH level to exclude primary hypothyroidism, blood urea nitrogen and serum creatinine to exclude renal failure, and MRI bone mineral density tests. And they could have laboratory tests. So what is the treatment for the patients with hyperprolactinemia? Goals for management of hyperprolactinemia أول شيء to normalize the prolactin level، لأن مثل ما قلنا إنه هذا البرولاكتين هو توكسيك على الجونادوتروبين، وأيضا يسبب لي مشاكل بالجلد ويسبب لي مشاكل بالعضلات والأعصاب، فنقللها إلى أقل عدد ممكن أو نرجع على وضع الطبيعي. Improve clinical symptoms بالتالي، restore normal fertility, restore and maintain normal gonadal function, protect against development of osteoporosis, prevent disease recurrence. If a pituitary tumor is present, ablate or reduce tumor size to relieve the tumor mass effect, preserve normal pituitary function, prevent the progression of pituitary tumor or hypothalamic disease. So the management of drug-induced hyperprolactinemia is to discontinue the offending agent. Treatment options are clinical observation بالنسبة للhyperprolactinemia, pharmacologic therapy with dopamine agonists مثل ما قلنا بشكل ما كيبرغولين و البرولاكتين antagonists bromocriptine، وأيضا transphenoidal pituitary adenomectin radiation therapy. هذه كلها الأوبشنز أن يكون يعني إذا كان ما مبين البرولاكتين ما مسبب المشكلة نبقى ننتظر منه على أن يسبب مشكلة، قد ما يسبب يعني ارتفاع بسيط ما يسبب، ولكن إذا مرتفع نبدأ به بعلاج الدوائي اللي هن ذنين قلنا دوبامين أجونستس، أو إذا كان ما مستجيب للأدوية نسوي الترانسفينويد بيتوتري أدينوميكتوم، وأيضا أخيرا راديشن ثيرابي. عندنا 3 dopamine agonists are used for the management of hyperprolactinemia اللي هن قلنا البروموكريبتين, cabergoline and pergolide. They are contraindicated in combination with potent cytochrome P450 3A4 inhibitors, including proteases inhibitors, example ritonavir and indinavir, azole antifungals اللي هو ketoconazole and itraconazole, and some macrolide antibiotics like erythromycin and clarithromycin. Bromocriptine اللي هو البارلوديل كما تعرفون directly binds to the D2 receptors on the lactotroph cells to exert its effect. بالتالي راح يقلل لي bromocriptine normalizes the prolactin level, restores menstrual cycles, and reduces tumor size in approximately 90% of patients. Cabergoline was developed with a higher affinity for dopamine 2 receptors than bromocriptine، أكثر فائدة طبعاً، والhalf life مالته عالي طبعاً. Once weekly or twice weekly administration. شايفين هذا الدوستونكس حبايتين بالعلبة أو 8 حبايات. Given the favorable safety and efficacy and administration profile of cabergoline, it has replaced bromocriptine as a first-line therapy for management of hyperprolactinemia. Pergolide is a dopamine agonist with affinity for D1 and D2. Because pergolide has been associated with daytime sedation, careful advise patients to use caution in performing activities. هذا هو الوحيد اللي بيهني نعس pergolide. It was associated with serious heart valve damage in patients receiving the drug for Parkinson's disease. And that's all what we have about endocrine and about growth hormone and prolactin. And the next lecture, we will have thyroid hormone disorders and adrenal gland disorders. And we'll finalize the course. Of course, the next week we have the latest
of the last 2 lectures, and after that we go to the final, and we wish a good luck for you as well. Thank you for listening. See you.